السمية ديالي انا سميتي الهام، كنسكن في مدينة المحمديه، الساكنة حي النهضه. خويا القضية ديالي انايا هي الوالد ديالي شد ليا البنت واكتشف عليها، وما نقولش لك الحالة كيفاش دايرة. جيت انا خويا من الخدمه، انا خرجت من الحكم ديالي، انا خدامه على هاد الوليدات، عندي ثلاثة. خرجت من الخدمة مع شي 12:30 ديال الليل، مشيت حتى لقيت، دخلت للدار، مشيت عند مرت خويا، قالت لي شوفي راه البنت راه شنو عندها وشنو عندها، راه البنت راه قالت لينا راه شدني با، راه شنو دار ليا وشنو دار ليا، شنو دار ليا، حيد ليا سروالي وبقى كيحك ليا بصبعو جوج المرات، مرة في البيت مرة في الطواليت. هذا جدها، هذا اللي هو با. وانا راه ما كايناش شي وحده غادي توصل باها لهاد الحالة وغادي تقول في هاد الهضرة في باها، ما كايناش كاع. ودابا كنطلب من السلطة، كنطلب من السلطة يعاودوا الدريه يقلبوها ويشوفوها واش c'est vrai، راها c'est vrai، راها c'est vrai، البنت راها مقيوسه بالصبع. قول لي خويا منين غادي يجي الطيب؟ الدريه ما عمرها ما تشكات ليا بالتحت، و déjà هو déjà كيتحرش بها، ماشي déjà كيتحرش بها. وكنقولها لامي، تنقول لها امي شوفي دوي مع راجلك يوقر ليا الدريه، الدريه يلاه عندها 5 سنين. هذا با الدريه يلاه عندها 5 سنين، راه ماشي زعما كبيرة في الرشد غنقولوا حقا، راه حتى هي وقيله حتى هي بغاتو ولا ما عرفتو. اعوذ بالله من هذه الكلمة، اعوذ بالله واعوذ بالله. حيت راه خويا ما نكذبش عليك، راه ما بقى ما يعجب ملي وليتي كتشوف هادشي وكتعيش هادشي، ما بقى ما يعجب. déjà عنده سوابق، déjà مشدود على الاغتصاب، هذا با مشدود على الاغتصاب، مشدود عاطي الفلوس، مدوز 8 شهور ديال الحبس. البنت راه ماشي عندها 5 سنين، راه ما يمكنش انا غادي نقول ليها قولي على جدك وقولي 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 عليه، راه jamais de la vie، راه ما كايناش هادي اخويا. هو غير مقدرين اللي كيقولوا 80 عام، با باقي اقل من 80 عام، حيت الناس ديال بكري ما كانوش متورخين. راه شدها، راه دار داكشي اللي بغا، ودابا هو راه كيدخل وكيخرج عادي، ما كاين حتى شي حاجة. حتى يشدها يغتصبها، ولا انا نوض نقتلو، ولا انا نوض ندير شي حاجة ماشي هي هذيك. انا راه حيت كنخمم للدراري اللي عندي صغار، حيت عندي دري، عندي 3، ما يمكنش ليا انا غادي ما عنديش لمن غنخليهم، وانا عندي الله سبحانه وتعالى وتيقول خدام عليا وكيعطيني. الا عمرو عطاني شي ريال ولا عمرو مد ليا شي حاجة ما يسمحش ليا حتى لغدا يوم القيامة، وما عمرو ما عطاني حتى قيمة كوشة ب 30 ريال، اقسم لك بالله العلي العظيم. انا ساكنة في النهضه، ساكنة حي النهضه، انا كنسكن في النهضه المحمديه. انا ساكنة معاه، عندي مشكل ديال راجلي، راجلي مشدود، راجلي مشدود مسكنني، ماشي مسكنني با تنوض تعدى ليا على بنتي. و déjà عنده، هو déjà عنده بعدا كيدخل بعدا الدراري، هذا با déjà كيدخل الدراري، وهذوك اللي كيدخلهم déjà هما راه فيهم هذيك البلية، ماشي ما فيهمش. منهم واحد كيقولوا لي، منهم واحد كيقولوا لي، يعني كاينين الناس، ولكن حتى واحد ما قد يهضر، وواحد نيت في زنقتنا، في الزنقة ديالنا، ولكن هذيك مدير محتجبه وباه ملتزم، ما بغاوش يبينوا الصورة ديال ولدهم. ولكني انا بنتي ما نقدرش نصبر عليها شي، ما نقدرش شي، القانون لا ما خداش ليا حقي، حسبي الله وحده ونعم الوكيل. وانا كنتمنى من الناس يوقفوا معايا، راه انا ماشي جيت وكذبت على با، انا راه ماشي جيت وكذبت على با، انا راه با راه تكرفس ليا على الدريه، راه كيف هو دار البنت راه يقدر يدير ليا حتى انا اللي انا بنته، حيت هذيك راه ما بعيداش، هذيك راه بنت بنته، هو اللي كيقول راه ديري ليا فعلي ليا. شوف اخويا انا راه ما بيني وبينه على الخير والاحسان، انا راني خرجت من الدار من عنده، خرجت ما بقيتش باغا كاع نبقى ساكنة كاع في ديك الدار كاع. والدريه خاصني الدريه حتى هي خاصني نشوف ليها طبيب نفساني. الدريه وليت كنوكلها فوق من الفخذ ديالي بحال شي بنيه الله زايدة عندها شي 6 شهور. خويا اش غنقول لك، حسبي الله وحده ونعم الوكيل. كنتمنى من الله زعما الناس ديال السلطة وديال هذا يشوفوا من الوضعية ديالي، زعما راه ما نقولش لك حالتي كيفاش دايرة. وكان سي الحموشي الله ينصرو، محمد السادس الله ينصرو لينا، راه حيت هادشي كثر بزاف اخويا، راه كثر بزاف ووليتي كتشوفو من اقرب الناس اليك. راني انا ما نقولش لك حالتي كي دايرة، ولا هادشي راه بزاف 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 بزاف. يا ربي تلطف بينا، يا ربي تلطف بينا. رسالة.